وين محمود؟ السلام عليكم. نحن اصحاب محلات سوق الاربعاء بالجانب الايمن، نعاني معاناه هنا. جينا كونا سوق، بس السوق يعني ما ذيك الحركه، مكان بعيد، العالم اكو منهم يجون قسم ما يجون، وين الحركه ضعيفه. نرجو من الحكومه تعمر محلاتنا غادي، نحن متضررين اصحاب المحلات مال سوق الاربعاء. وين السوق حركه ضعيفه شويه يعني اتمنى من الحكومه تراعي امورنا، المحلات يعني شكل عفناها كله، يعني ضرينا بها نحن. وشويه تعرف المكان بعيد، السوق هسه تقسم اجزاء، يعني قسم هنا وقسم بالمناطق وقسم بالهاي. يعني اتمنى من الحكومه يعمرون محلاتنا من جديد، وكل من يرجع المحل، وشويه الحركه يعني ظروف تعبانه. غادي يوم مركز مدينه، يعني شلون كل هاي صار بالوسط مال المدينه وحركه تجاريه غادي. هنا الحركه يعني الا شخص متعني يجي على هاي المكان. ايجارات هنا غاليه، ايجارات كله مضاعف، يعني غادي ايجار 50,000 هنا هسه ايجاره 200,000. والحركه ما تقول يعني لو اكو حركه شغل عمل ما تدير بال، بس هنا حركه ضعيفه. نطلب من الحكومه ترجع لنا الجانب الايمن سوق الاربعاء، هو مركز المدينه غادي، تدمرنا هنا برجلي ايجارات ومضره وماكو نفس الشيء، يعني مثل ما تقول الايمن هو مركز المدينه. محلات مال طيور والدجاج وهاي كلها هاي الشغلات غادي. هسه صاير سوق هنا، صاير سوق بالشقق بالمناطق بكل مكان، وين ما تروح صاير سوق. هاي مكان بعيده وعالم ما تجي لي، هو مركز المدينه باب الايمن سوق الاربعاء. والله حركه تجاريه يعني بنوبه فاشله، ماكو اي حركه هنا، هو غادي مركز المدينه والحركه غادي. والله هنا يجون عالم بس شيء يعني قله حيل، بس ما مثل غادي. احنا نطالب من الحكومه ترجع محلاتنا غادي وترجع الناس لحياتها غادي.